السلام عليكم الخوت، ça va بخير هاني كلشي مزيان. دابا كنت في اتجاه عنق جبل الولجة وحبيت نصور لكم القرية دوار جبالة من اتجاه secteur 8. هذه هي القرية دوار جبالة كما كتشاهدوا، هذا هو secteur 8 بين الواد. هذه الطريق اللي كانت كتهبط لعنق الجبل بين secteur 8 و secteur 7 على secteur 6. دي عنق الجمل كان في الذكرى، ولكن الان اصبح مشى. شوفوا عنق الجمل راه باقي قبل ما يريبوه، صورت فيديو قبل من ساعة الهدم مع الوقيته ديال المغرب. الان راه المغرب غادي يأذن دابا، راه تقريبا العشية دابا. هذا secteur 7 كما كتشاهدوا دوار جباله. الناس كيتسائلوا بزاف واش دوار جباله يريبوه ما يريبوش، يعني شي اسئلة ما كاينش شي معلومات عليها بصراحة صحيحه، باش الناس كيخلعوهم وصافي. الناس كيقول لهم يريبوا ال secteur، يريبوا هادي يريبوا هادي، ولكن شي معلومة صحيحه ما كايناش. انسان ما عنده لا شي تخلع، اللي بغا الله هي اللي تكون، وما تخلعوا ما حتى شي حاجة. انسان يرتاح على الاقل غينعس مرتاح بعدا. الناس راه ما كتنعسش مرتاحة، كلها مدموع كتشوفوه على الجبل كيتهدم وكيرعبوا الناس. هذوك المتقاعدين الله يسمح لهم حتى هما كيبقاو يخرجوا في الاشاعات ويطلقوا اشاعات ويطلقوا، ما كيعرفوش هادشي راه كيتقيد عليهم في الميزانات ديال السيئات ديالهم. انسان اللي قال شي اشاعة راه كيتسمى فاسق. فإذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا قبل أن تصيبوا قوما بجهالة تصبحوا على ما فعلتم نادمين، صدق الله العظيم. تعرف من الفسوق أن الإنسان يطلق واحد الإشاعة وهو ما عارفش عليها معلومة، راه كيسمع ويعاود يطلق، يسمع ويعاود يطلق. بنادم اللي بغى يقول شي معلومة خصو يتأكد منها ويجيبها يقين. وتحياتي لكم خوتي، وديروا واحد like للفيديو، ولا عجبتكم القناة شوفوا السفيد دخلوا لها راه فيها فيديو زويونين، وما كرهتش ديروا اشتراك تولوا من العائلة ديال القناة شوفوا السفيد. وشكرا لكم اخوتي، والى اللقاء وتحياتي لكم، ونتلاقاو مرة اخرى ان شاء الله فيديو جديد ان شاء الله. مرحبا بكم خوتي بقناه شوفوا السفيد.